ينضم إلي من القاهرة الدكتور رائد العزاوي مدير مركز الأمصار للدراسات الاستراتيجية. مرحبا بك دكتور رائد. أين تكمن العقبة الكؤود؟ هل في تنحي المالكي أم في اختيار البديل؟ أنا أتحدث عن جسد أو جسم الإطار التنسيقي. تحية طريق من مقامك الكريم. مرحبا سيدات الفضلاء السادة الأفاضل. الحقيقة العقبة الكؤود هي في آلية الاختيار، يعني في شكل الاختيار. أولا في كل الأحوال، سواء كان السيد المالكي أو غيره من الشخصيات المرشحة للولايات المتحدة الأمريكية، ترى أنه وجود رئيس وزراء أقرب إلى إيران، أقرب بمسافة عنها إلى إيران، معنى ذلك يعني وقف التعامل مع العراق. هذه النقطة الأساسية. النقطة الأخرى والعقبة الأخرى هو في أنه هناك عدم توازن في مسألة إدارة الأزمة. يعني لم يستطع السياسيون العراقيين خصوصا في الإطار التنسيقي إدارة الأزمة مع الولايات المتحدة الأمريكية. الولايات المتحدة الأمريكية لكن اعذرني هنا، هل الأزمة بجناح واحد وهو جناح الاعتراضات الإقليمية، فلنقل الاعتراضات الأمريكية بشكل واضح، أم لا؟ الرجل يواجه مشكلة حتى داخل مكونات الإطار التنسيقي. يعني لاحقا ظهرت الاعتراضات الأمريكية، وصححني إن كنت مخطئا. لا، الاعتراضات كانت موجودة. يعني السنة جزء من تيار من السنة اعترضوا على ذلك. الأكراد أيضا لديهم تحفظات، بعض الأكراد لديهم تحفظات. لكن في نهاية المطاف النقطة الأساسية فيه هو أنه آلية الاختيار داخل الإطار التنسيقي فيها مشكلة. آلية إيجاد البدائل أو إيجاد المحاولات حلحلة الأزمة مع الولايات المتحدة الأمريكية هي هذه الإشكالية. الولايات المتحدة الأمريكية منذ أشهر طويلة تتحدث قبل الانتخابات أنه نريد حكومة عراقية قادرين لأن نتعاون معها، قادرين لأن نتعاطى معها. لديكم مشاكل اقتصادية، لديكم تهريب للدولار خارج العراق، لديكم فساد مالي، لديكم إشكاليات كبيرة، لديكم سلاح منفلت خارج إطار الدولة. كل هذا نريد شخص رئيس الوزراء، نريد حكومة بدون شخص، نريد حكومة قادرة على أن تنفيذ الحد الأدنى من هذه الطلبات بغض النظر عن اسم رئيس وزراء الحكومة. أما وإن حصل ما بعد ذلك اختيار السيد نور المالكي، أيضا لم يكن هناك مطروح بدائل أخرى. هل هي البدائل الأخرى تشكيل حكومة أو على الأقل حكومة تسيير أعمال، اختيار حكومة مؤقتة لمدة عام أو عامين ثم إجراء انتخابات مبكرة؟ كل هذه القادة العراقيون، القادة في الإطار التنسيقي لم يناقشوا ذلك. وهذه هذه المشكلة اللي وضعت الولايات المتحدة الأمريكية أمام ديدلاين، خط نهاية هو يوم الجمعة المقبل. بغض النظر طبعا، هذا يعني بعض الناس يعتقدون انه هذا تدخل في الشأن العراقي. نعم، هذا تدخل في الشأن العراقي، لكن من سمح لهذا التدخل في الشأن العراقي؟ نحن من سمحنا لذلك، نحن من سمحنا لإيران، أمريكا، بعض الدول سمحنا لهم بالتدخل في شؤوننا، لأننا لم نستطع خلال 23 عام، خلال 20 سنة ماضية، من أن نكون السيادة القرار في بلدنا، أن نكون قادرين على أن نتخذ خطوات صحيحة، قادرين على أن ننفع بلدنا، وبالتالي سمحنا للآخر بأن يتدخل. ودعني هنا أن أطرح السؤال في جوهره. هل من السهل على العراق أن يتخلص من مسألة الموالاة هذه، إن كانت لأمريكا أو لغيرها، يعني أو لإيران، وتكون المسألة قائمة على الكفاءة، على المنجز، على الشخصيات التوافقية، بدلا من أن يحسب شخص على إيران ويحسب شخص على أمريكا وغيرها؟ يعني هل هذا أمر صعب عسير؟ العراق ولود، فيه رجالات كثر قادرون على إدارة البلد بشكل بنزاهة وبمسافة واحدة مع كل القوى السياسية. عندنا مشاكل كثيرة، لدينا مشاكل داخل العراق أكبر من أن نتكلم عن الأشخاص. الأشخاص هذا ممكن أن يتغير. العراق فيه كفاءات، القدرة على اختيار الكفاءات أو الإمكانية. شوف سيدي العزيز، العراق يدار برأس الأحزاب وليس برأس سلطة، يعني بالدولة. يعني لا يوجد دولة، توجد سلطة، وهذه السلطة هي سلطة أحزاب وسلطة سلاح وسلطة مال والدولة العميقة. هذا من يقود العراق. لكن أن يقاد العراق بمفهوم الدولة،
هذا غير موجود، غير وارد بسبب ما جلبه الاحتلال الأمريكي وشريكه إلى حد ما الاحتلال الإيراني للعراق. وأنا أقول الاحتلال واللي يزعل خليه يزعل. لكن الحقيقة سيدي الفاضل، إشكالية العراق اليوم أنه هؤلاء القادة بعد كل هذه الخبرات، السنوات الطويلة من الخبرة، لم يفهموا أنه لا يمكن لك أن تكون في جانب على حساب الجانب الآخر. يجب أن تكون علاقاتك متزنة، يجب أن يكون ولاءك للهوية الوطنية وللوطن. لا يمكن هنا، والزمن يحاصرنا، لا يمكن التشريع والخلل عند المشرع أن يحدد مدد، أن لا تتكرر الشخصيات التي جربت تجربة المجربة، أن توضع يعني مسائل يمكن أن تكون دستورية حاسمة لهكذا إشكاليات. أحسنت. ولهذا في أكثر من مرة قلت أن المشكلة في الدستور العراقي. نحتاج إلى لجنة كتابة دستور عراقي جديد فيه كل شيء محدد. هذا الدستور فصله السنة على آرائه على هواهم في 2005، والشيعة فصلوه والأكراد فصلوه على هواهم، ولم يعد هذا الدستور متماشيا مع الواقع الحالي الذي نعيش فيه. ولهذا أنا أأمل، عندي أمل في مجلس القضاء الأعلى السيد فائق زيدان أن يعاد مرة أخرى كتابة الدستور العراقي والانفكاك من هذه العقبات والقنابل الكثيرة في هذا الدستور. شكرا. الدكتور رائد العزاوي، مدير مركز الأمصار للدراسات الاستراتيجية، ضيفي من القاهرة. شكرا على كل ما تفضلت به.